خوتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة فطوركم. نعاود نتلاقاو اليوم في انيسياسيون في لا بي سي كونطا باش تيليشارجي ان فيرسيون ديمونستراسيون من السيت دي جي تاعهم، و كيفاش دير ان دوسي جديد، و لي جورنو لي كونط كيفاش تحل لي كونط فيه، ونوريكم شويه صوالح كيما قالك تاع الدي ال جي للناس الجدد اللي راهم في الميدان، وليزيتيديون ولي ستاجير تاعنا اللي باغيين يتعلموا كيفاش يخدموا بالدي ال جي. ومانيش ندير انا اشهار كيما قالك الواحد الدي ال جي، مي بارمي لي ميور لوجيسيال تاع كونطابيليتي هنا عندنا في الجيري، وانا بكري نخدم به وما عندي معاه حتى مشكل، والحمد لله كيما قال لك الواحد. المهم اول حاجه تمشي للسيت دي ال جي تاعهم، ها هو تمشي لجوجل ودير دي ال جي دي زاد، ها هو يطلع لك هنا السيت تاعهم. بيانفوني سي سيت ويب دو دي ال جي، كليكي فيه تدخل السيت تاعهم، ها هو السيت تاعهم كي تدخل له تمشي لاكسي كليون، تمشي لاكسي كليون يعطيك هاد لافونات، وتكليكي هنايا كليكي ايسي هنا تحت، يعطيك كاع لي لوجيسيال تاعهم، ولا بي سي باي، بي سي باي ويندوز، و بي سي كونطا. يعطيك كاع سمحولي مشالي نعاود نوليو دي ال جي تاعنا. كي تدخلوا للسيت تاعهم ولا تمشي هنا لاكسي كليون. بون هنا عندهم في السيت تاعهم عندهم هنا التيليشارجمون كوموند لاسيستون، تمشي هنا لاكسي كليون تكليكي فيه، وتمشي هنايا كليكي ايسي يعطيكم لي لوجيسيال تاعهم. هنا بي سي باي تبغي تيليشارجي ديمونستراسيون ثاني تكليكي في هذه. هنا بي سي باي ويندوز هذه غير ليكستونسيون دات تاعك باش يوريكم غير كيفاش تخدموا به بي سي باي. وهنا نمشيو هنايا بي سي كونطا ويندوز، بي سي كونطا ويندوز هنايا لا فيرسيون تاع لو 19/5/2016 وتكليكي فيها، وهادو كاع لي لوجيسيال تاعهم هنايا. هنا نمشيو في هذه تكليكي فيها. بون راني متيليشارجيه من الاول، راه عندي ندير انيلي، يطلع لكم كي يطلع لكم كيما هاك، تكليكي فيه دو فوا. كليكي فيه دو فوا باش ينستالو، تقول له وي، تقول له سويفون، عاود سويفون. هو ما يعطش في الانستالاسيون تاعك، يساي انستالر. وهاد لا فيرسيون اي واحد قادر يتيليشارجيها ويتعلم بها، يتعلم يخدم بها ويشوفها يضرب طلة فيه ويشوف الكاركتيرستيك تاوعه. علاش راني نوريها لكم انايا؟ ما تحتاجين كلي من عندهم تشريها، ولا هذيك كي تبغي تخدم به عاد تشري كلي، خاطر ديمونستراسيون داير لها ديمونستراسيون ايليميتي، ميم لي كونت ما يعطيهملكش، يعطيهم لك ديمونستراسيون دوك تشوفوا اوتوماتيكمون، دوك تشوفوا نوريكم.
المهم تخليه تيكمل انستالي كاع صوالح يكمل. غادي يكمل ديجا كيما شفتو ما يعطلش بزاف. خلي يعطيكم هنا سويفون. ها هو طاهني، تكليكي هنا سويفون وتكليكي فان. بون كي كملنا دوك الانستالاسيون تاعي يعطيك هاد في البيرو، يعطيك هاد بيسي كونطون، يعطيك هاد البيدون تاعنا في بيسي كونطون، تكليكي فيها باش تحله. يعطيكم هاد لافونات، في هاد لافونات كتكوشي هنايا ديمونستراسيون، في هاد الاولى كاع ديمونستراسيون. باش تكوشها لي مانيش عارف علاش، المهم تكوشها على خاطر وقيلا الميكرو راه عندي شويه حامي. هاهي التكوشات سمحولي، ها هي هنا. انا غير عندي شويه الميكرو حامي، راه شويه بون. هنا ديمونستراسيون، عندنا هنا اكسبلواتاسيون افيك كود دو ديباندونج، هذا كيجيب عليهم الكود. وهنا اكسبلواتاسيون افيك كلي لي اس بي، هذيك كود دو ديباندونج اللي كيطيح لك اون بان ولا. وانا الحق جامي طاح لي اون بان، شحال من عام وانا نخدم به. كي تيليفوني لهم يعطيوك واحد الكود تاع ديباندونج، كي تكون كليون عندهم وتخلص يعطوك واحد الكود وتحله. وهنا بلاكلي كي تشري عليهم لا فيرسيون كومبليت يعطيوك لاكلي باش تولي تحله. هنا دير هاد كوشيها هنا الا كانت عندك لاكلي، كوشي هادي الاكسبلواتاسيون افيك لاكلي. هنا نديرو ديمونستراسيون لخاطر انا باغي غير نشوفوه. عاود مشات لي، سمحولي دقيقة نعاود نحلها. قلتلكم كوشيو هنا ديمونستراسيون. وتكوشي هنايا كونطابيليتي جينيرال، اس سي اف، تكوشي هادو كاع تكوشيهم، بغيت تكوشيهم كاع تكوشيهم. هادو غير لي زوبسيون اللي فيه باغ اكزومبل هنا جيستيون ريزو، انا كي تكونوا تخدموا بالريزو اللي يكون بالريزو، خاطر هادي اوبسيون شحال ما زدت لي زوبسيون شحال ما زدت خلصت عليهم في الدي ال جي. الريزو اللي يكونوا 3 بوست ولا 4 بوست يخدموا بالريزو مع السوبرفيزور، كل واحد حاكم زوج تاع لي زيت كونطابل ولا 3 حاكمين، كل واحد حاكم لي جورنو، السوبرفيزور يدخل لكلش. حنا خطينا من هذه جيستيون دو ريزو. عندنا كونطا جينيرال لو ان اس سي اف، وعندنا جيستيون دي زانفستيسمون، امبريسيون اون اراب، فورميلار اكسل، امبريمي لك لي اون اراب. باغ اكزومبل بغيتو تحققوهم في البوال، في الكونت ريزيلتا والباسيف والاكتيف. وهذه جيستيون دي دوفي دي دوفيز، وهنا جيستيون دي بريفيزيون. ايوا دير لها اوكي. هادي يحلك دوك ديمونستراسيون، ها هو حلها. هادي هنايا كي تحلها بلاكلي، هاي كي دو فوتر كلي، هاي vous devez afficher imprimer la fiche identité de votre clé USB. هادي كي تكون عندك لاكلي تافيشي واحد لافيش، اون سي جامي تدر لك ولا بهاديك لافيش تريكيبيري لاكلي تاعك من عندهم. حنا نديرو فيرمي معندناش لاكلي. ها هو الحل. حل خليه يكمل كاع. هنا راه يزيبي هو لما تحلاه هذا الزيب يسوفغاردي لك لي دوني تاعك، كاين يديرها بالساعه، كاين يديرها بالنهار، كاين يديرها بالشهر. وهي ولما تحلاه يقول لك يسوفغاردي هو الصوالح تاعك. هنا عندنا لي دوسي تاعنا، هاد لي دوسي هما يجوا فيه زوج، كي تيليشارجي يعطيك زوج، يعطيك اكزومبلير ويعطيك لو بلون كونطابل لو اس سي اف. هادي 2009 اس سي اف 2009، وهادي صار اكزومبلير يعطيك اكزومبلير. بون حنا باش نحلو دوسي جديد تمشي هنايا للدوسي،
انا راه شويه كليكي لي مانيش عارف علاش، وقيلا راه يحمى. ونديرو نوفو. بروبليم راه عندي في الميكرو ماشي منه. ودير باغ اكزومبل صار، عطيت اكزومبل تسمي لونتربريز تاعك صار، نديرو حنا ا ودير 2018 ولا شو دير، ولا دير غير 2018 ولا شدير. هنا باش تجيب هنايا في هذا لاكاس قال لك امبورتي لو بلو كونطابل دوبوي لو دوسي. حنا نديرو 2009، نديرو هذا 2009 باش يجيب لنا لو اس سي اف. واذا كان عندنا حنا الدوسي اللي قبله، باغ اكزومبل حنا حلينا 2018 نجيبو تاع 2017، نجيبو الدوسي تاع 2017 وندير لا اكزيكيتي. قالك دوسي كريي افيك سكسي، ندير لا اوكي. دوك كيحل لينا دوسي جديد حنايا. سمحوا لي انا راهي حمالي الميكرو، علاش راهي مع راني اونريجيستري من الميكرو ديريكت. ها هو الدوسي اللي حليناه هنايا في هاد لاكاز الاولى تاع لاسيسي. هنا وين تيزي كي تمشي حنا راه عندنا جديد، الدوسي تاعنا جديد ما فيه لا جورنال لا والو. شاو الا جبنا حنا الدوسي اللي كنت تاع 2017 يجيب لنا لي جورنو تاع 2017. انا جبت لها غير تاع البلو كونطابل تاع 2017. بون باش تكري لي جورنو تمشي هنا تكليكي هنايا، يعطيك هاد لاكاس، تكليكي بلا دروات ودير له نوفو. باغ اكزومبل نديرو تاع لوفرتير، تعطيه لو كود تاعه ودير له جورنال اوفرتير ودير له اوكي. ها عطاني جورنال تاع لوفرتير. عاود نزيد جورنال واحد اخر، عاود نكليكي غير بلا دروات، عاود ندير له نوفو. باغ اكزومبل اشا ندير له سي، عاود نمشي هنايا وندير له جورنال. انت الكود تاعو دبر راسك، بغيت ديرهم بالنيميروات، بغيت ديرهم هكا بلا فامي دبر راسك. اشا جورنال اشا، عاود دير له اوكي. عاودك باغ اكزومبل نزيدو جورنال واحد اخر، دير له عاودك نوفو، نديرو جورنال فونت، نديرو جي بي، نديرو هنايا جورنال فونت، غندير له اوكي. باغ اكزومبل باغي نسيزي انا في الجورنال تاع لي زاشان، كليكي غير فيه يعطيني لا سيزي في جورنال اشا. ها هي هنا يعطيني نيميرو دو بياس، نيميرو دو بياس يعطيني اوتوماتيك الى 0 1 تبدا من الاول. هنا لا دات، هنا الكونت، باغ اكزومبل نديرو 38 اشا ستوكي، كليكي بيه يعطيني ها هو عطاني. عاودك هنايا في الدوزيام لين عاود وهنايا انا نكتبو ديبي ولا كريدي. هنا دير ريفيرونس تاع لا بياس تاعك، تكتبها هنا الريفيرونس. هنايا تكتب لي بيلي تاع لوبيراسيون تاعك، وهنا الديبي وهنا الكريدي. عاد كي تكمل دير لا اونطري يهود لك ديريكت للدوزيام لين. باغ اكزومبل حنا في الديبي نديرو هنايا 20000 200000، يهود لك ديريكت للدوزيام لين. باش تكتب الدوزيام اوبيراسيون باغ اكزومبل تي في، دير باغ اكزومبل 445 660. انا درك هذا لو كونت ما عنديش هنايا، ما راش عندي هنايا. غيقول لي تكرييه، انا كي ندير له اوكي غادي يقول لي الكود 445 660 نو تروفي، فولي فولو كريي. نقول له وي، كي نقول له وي يعطيني هنا لو كود تاعي ها هو، ونكتب هنايا باغ اكزومبل تي في ديديكتيف ولا تي في ريكيبيري سير اشا ولا سير نقول له اوكي. ها ولا كرياه، نعاود نماركي هنا التي في تاعي. باغ
باغ اكزومبل نديرو حنا غير 20000 مانيش عارف انا شحال حطيت هنا، غير عطيت اكزومبل باش نوريكم وصافي. راكم تشوفوا هنا في الكونت يعطيني ديمو، في الاوكسيليير يعطيني ديمو. ما الخاطر في الديمونستراسيون كي يكون في كيكون عندي حليتها بلاكلي وشاري لا فيرسيون كومبليت كيعطيني النيميرو ديريكت كومبليت. نعاود ندير له هنا الفورنيسور 411 401 ونسيتي الفورنيسور تاعي في الكريدي. ها هي 220. هذه هي لوبيراسيون تاعي. هذه باغ اكزومبل في جورنال اشا، راني في جورنال اشا، ولي جورنال تاعي كل جورنال هنايا راه عندي جورنال دي فونت تيجي فيه لي فونت وجورنال دوفيرتير. بون باش نجيب الروبور نوفو من ليكزارسيس اللي قبل. في جورنال دوفيرتير نمشي هنايا الاوتيل ونقول له امبورتي لي انوفو، ونعطيه هنا لادريس تاع اللي يكون عندي في بيسي كونطا تاع ليكزارسيس اللي قبل. باغ اكزومبل في 2018 نجيب تاع 2017، انا غادي نقول له تاع 2015. هذا غادي يجيب لي الروبور نوفو تاع 2015 ونقول له اكزيكيتي وي غادي يجيبهم لي. ها هما جابهم لي، جاب لي لوفرتير جابها لي. وهنايا يكون عندي لي جورنال تاعي. وريتكم انا كيفاش تكري لي جورنال تاعك. وكي يكونوا عندك باغ اكزومبل حليت دوسي جديد وجبت باغ اكزومبل تاع 2016 يجيب لك لي جورنال تاع 2016 يجيبهم لك كاع، يجيب لك لي كونت تاع 2000 اللي يكون عندك في 2000 باغ اكزومبل في 2018 حليت تاع 2018 كي حليته باغ اكزومبل كي مشيت هنايا وكرييت دوسي جديد. عطيت اكزومبل غادي نمشي هنايا دوسي ونقول له نوفو، غادي نجيبو حنا هذاك تاع 2015 باغ اكزومبل. انا في 2016 نسمي هنا الدوسي تاعي باغ اكزومبل ندير له هنا 2016 ونمشي هنايا نجيب له نقول له جي امبورتي لو بلون كونطابل دوبوي لو دوسي هذا تاع 2016 هذا تاع 2015 هذا، ونقول له اكزيكيتي يجيب لي جورنال اللي يكونوا في فلاني اللي قبل. نقول له اوكي دوسي كريا افيك شيكشي اوكي. ها هو كرياه. هذا هو اللي كريناه حنايا. ها هو كي نمشي هنا لاسيزي يعطيني لي جورنال اللي يكونوا عندي في الاول. ها هما هنايا، ها هما جابهم لي اللي كانوا في 2015 يجيبهم لي، فيجيبهم لي خاويين نعاود نعمرهم من جديد. وريتكم انا كيفاش عاود كي تزيد جورنال جديد ولا تزيده في ليكزارسيس ولا هاكيش تزيده، ولي كونت عاوتاني هاكيش تاني عاوتاني تزيدهم. كي تسيزي له الكونت تعطيه له جديد يقول لك واش تكريه جديد تقول له وي وعاود تسيزيه نورمال، وحاجه سهله ماشي واعره. بون فيه هنا في الفيشي فيه هنا لاسيزي فيه لي جورنو تاعك. هنا يعطيك لي جورنو، هنا يعطيك لي كونت اس سي اف، هنا لوكسيليير، هنا لي زوتر طاب باغ اكزومبل لي بوست ولاتير، وهنا تاع البي سي صح كملنا معاه. هادو لي بوست وناتير هادي كونسيرنو يعطيك باش تافيكتي لا شارج اللي عندهم باغ اكزومبل بليزيور يونيتي بصح في لا كونطابيليتي غير في يونيتي وحده، ويكونوا عندهم بليزيور يونيتي ولا بليزيور شونتي افيكتي لهم لا شارج ليهم ديريكت هذيك لا ناتي. ولا الناس اللي يديروا لا كونطابيليتي اناليتيك افيكتي لا شارج لاتولي تاعك اللي تكون عندك في الوزين اللي تكون لا شارج ديريكت باينه هذيك لا شارج غادي هذيك لاتولي تافيكتيها ديريكت. هنا اللي طاب تاع لي زانفستيسمون ها هما هنايا. هنا راه عندنا خاوي بصح باش تكرييه دير هنايا كليكي على بلا دروات دير له نوفو، يعطيك هاد الفورميلار تعمره. هنا لو كود، هنا لي بيلي، هنا لا دات داكيزيسيون الفورنيسور، هنا الكونتيتي شحال، لو مود دانفونتير هنا نورمال ولا باري كود بار بالكود بار ولا با دانفونتير نورمال ولا بالكود بار. هنا لافيكتاسيون لا ناتير تيب، هنا لامورتيسمون، هنا لا ديري تاع لا ديري دو في تاعها شحال من عام 10 ولا 5 ولا 20 ولا. وهنا لو طو تاع لامورتيسمون، وهنا لي كونت. هنا لافال هنا باغ اكزومبل كي تجيبها انفستيسمون تكونوا نتوما بليزيور يونيتي وتجيبها مع نوتر يونيتي، تجيب هنا اكيزيسيون دير لا دات دونطري تاعه لوريجين واش من يونيتي جبته، وهنا تجيب لو كونت لو مونطون تاعه شحال، وهنا لامورتيسمون اللي كانوا ابليكينها ليه. هذه تاع باش تجيري لي زانفستيسمون تاعك
هذه نورمالمون يقلها كور الروحه باش تقبضوها، وان شاء الله دوك نشوفوها. وهنا ثاني هذوك لي طابل دانفستيسمون لافيكتاسيون لا تير هنا تريتمون انكس، هنا ترانسفير دو لي زيكريتير انتر كود من كونت ا كونت ولا اوكسيليير. باغ اكزومبل انت تكون داير دو كونت تي في تكون غلط، باغ اكزومبل تكون غلط داير 445 660 و 445 661. كاين لي زيكريتير نفوتهم ب 445 660، كاين لي زيكريتير نفوتهم ب 445 661 غلط، ولا زايد زيرو، ولا تكون غلط في النيميرو افيكتي هذاك الكونت من هذاك الكونت. باغ اكزومبل دير هذا كونت ا كونت ودير هنا لو كونت دوريجين تاعك وتكليكي فيه، وهنا دير لو كود ديزيناسيون وين باغي تافيكتيه، ودير له اكزيكيتي، دير له هنا اكزيكيتي يدير لك ديريكت لي زوبيراسيون بلا ما تعاودهم، بلا ما تضل تعاودهم في اللي تدور عليهم كاع بواحد بواحد. ولوكسيليير تاني عاود كيف هنا لوكسيليير عاود تاني كيف هنا تاني عاود لوكسيليير كيف لي بوست علاماتي ولا الجورنال تاني كيف. وهنا هادو مهم دي زوبسيون فيه دوك من بعد نشوفوهم. هنا موديفيكاسيون جلوبال دي كود تاع لي اوكسيليير تاع لي بوست تاع لي انفستيسمون. هنا لي سيبريسيون باش تسيبريمي. هنا لي ريميز هنا باش ترد كاع لي بياس ريميز ابلون لي دي نيميرو دو بياس تردهم كاع زيرو. عاد هنا تعاود تريمون تعطيهم دي نيميرو جدد. المهم هادو دي زوبسيون فيه هادي كي تدخلوا كي تبداو تخدموا به بشويه دوك تعرفوهم. كاين شي صوالح دوك انا نوريهم لكم ان شاء الله تاع لي زانفستيسمون كيفاش ديروا باش تفوتوا من الكونت ا كونت لا لوكسيليير دوك انا نوريهم لكم ان شاء الله. هنا امبوري اكسبور باش تدي من الاكسل وترد الاكسل. هادي نورمالمون راني داير لها فيديو تقدروا تشوفوه، راه كاين الفيديو تاع الله اعلم راه في لاشين يوتيوب تاعي باش تدي فيشي اكسل تدي لي زيكريتير من البيسي من الاكسل ديريكت للبيسي كونطا بلا ما تسيزيهم وترانسفير باش ترانسفيريهم ديريكت. خاطر قادر كاين واحد لوبسيون اللي يعيطوها لي زانترفاس تسيزي في ليكسل، من ليكسل تدي ديريكت البيسي كونطا بلا ما تسيزيهم. راني دايرها في الجورنال دو بونك، قد نورمالمون في الجورنال دو بونك ولي تاع رابروشمون راه يتمو في هذا الفيديو تاعه في هذا الفيديو. هنا باش تسوفغاردي، هنا تسوفغاردي باش تسوفغارديه. هنا سوفغاردي هنا تسوفغاردا عنده، وهنا باش تريستوري تعاود ترده، وهنا سوفغاردي ريستوري. وهنا عاوتاني سوفغاردي باغ اكزومبل انا كي ندير سوفغاردي نعطيه الفيشي اللي باغي نسوفغاردي فيه اليو اس بي ولا ديسك دير ولا باش ولا تسوفغاردي فيه ويعطيك هاد لابينات. وانا تخيل وين باغي تسوفغاردي ودير لا اوريجيستري. هنايا كونسلطاسيون، هنا باش تكونسلتي لي كونت تاعك، لي كونت لي جورنو ليكسبلواتور ولا بالونس. هنا لامبريسيون عندك جورنال لي كرون ليف بالونس بريفيزيونيل بالونس لياس فيسكال بيلون سنتراليزاتور لانفستيسمون ولي فورميلور رابور سو اكسل. هنا باش امبريمي لي بوال ولا البيلون كونطاب تاعك تاني راه كاين هنا. راني في الفيديو التالي تاعي راه كاين هاد راني خادم بهاد لوبسيون تاع لي فورميلور تقدروا تشوفوها. وهنا لي زانكس بارامتر باغ اكزومبل تاع الدوسي، انت كاين عندي دوسي جديد وتعمر لي بارامتر باغ اكزومبل لي ريجيست كوميرس تاعك ماتريكي فيسكال. وهنا بالعربيه تعمر بالعربيه، وهنا باللونجلي اونجلي ولا يعني لونغ واحد اخرى يعطيها لك هو. عندها غير الاراب ولونجلي ولونجلي. وهنا دير لي دوسي تاعك باغ اكزومبل حنا راني في 2018 هنا دير 2017 تاع تصيبها هنا ديرها هنا 2017 عاودك هنا 2016 وهنا 2015 عاود هذيك التاليه 2015. المهم هذا هو بيسي كونطا. انا بغيت نوريكم هاد لا فيرسيون ديمونستراسيون كيفاش تيليشارجيوها كيفاش انستاليوها. و اي حاجه اتصلوا بيا مرحبا بكم والله يعاونكم وصحه سحوركم والملاقاه رحمه ان شاء الله. وان اصبت فهذا توفيق من الله، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.